انا حبيتك تعيشي فرحانة ومرتاحه في هذه الدنيا. انا خلاص والفت. دي معايا خدامه باش تخير لي les meubles تاوعي تاع داري. منال، منال ماتت. هذه شوافه premium، روحوا لعندها غير شكون وشكون. انا نطلب السماح من خدامه؟ اني قلت لك ما شتيش كيفاش كان يهضر معايا، قال لك شو انا ما نسوى والو وضحك. ياك بالنسبة لكم المراة اللي تخدم في الديار يا تكون طمعه في مرشي ولا طمعه في كاش حاجة. ما كنتش حابة نوصلوا لهنايا، بصح ما نقدرش نبقى نخليك في داري. كاين السياد اللي هما هنا وكاين اللي يخدموا السياد اللي هما انتيا. إيه، انا حتى واحد ما يحاوزني، كرهت تخمامك برك. انا تاني سكت بزاف على المنكر. بالك تجيني يديك فارغين نقتلك. مرحبا بكم عندي في داري. على بالك الا ما تعاوديش الهضرة مليحة ليا وليك، enfin surtout ليك انتيا. ولا راك محاوس. هذه اللي ماتت انسانه ماشي خدامه برك. اسمح لي، ما كانش على بالي، ما كنتش حاسب باللي خدمتي. امنها على خاطر هي رجعتني كدابه. سمحي لي على المرة اللي فاتت. كنت دايرة في بالي باللي راح نحصلك في مشكل هكذا. ما نزيد نسمع حتى كلمة، فهمتي؟ ما كنتش تشوفي واحدة طفله صغيرة قدامك ها.